دوار سيدي حرام. اخوان، دابا هذا دوار، نمشيو دوار السخينات. دوار السخينات كاين بعيد من فاس بشي 20 كيلومتر بحال هكا، قريب سيدي حراز. شوف دابا الشوارع ديالو شوف كي دايرين، عرفتي كي داير؟ تبارك الله، ترى مدينه. شوف الشوارع ديال، قسما بالله العظيم الشوارع ديالو كلهم بحال هكا، عرفتي ما كتشوفش فيه ريحه الزبل كاع والو، وكاع الطرقان ديالو وكاع معبده. شوف تبارك الله كي دايرين. ها انتم الدراري، عرفتي هضرنا فيه كامل وكبير اصاحبي، هو راه village كبير، ولكن هما وفي السمية ديالو راه دوار تابع لجماعة سيدي حراز، سميتو السخينات. شوف غرس الشجر. ها. شوف غرس. اه، شو الناس كي دايرة صاحبي، قسما بالله اخوان الدراري، والله الطرقات ديالهم ما فيهم شي حاجة بيس. ترى صاحبي حشومه، لك ماشي بلاد عندنا صاحبي. انت ها الشارع الاخر صاحبي، انت شوف كي داير، الطرقات كلها معبده، ما كاينش اصاحبي. الناس كلها كتجي تكري فيه هنا. دابا اللي كتجي سيدي حرازم داكشي كتجي تكري فيه، والله العظيم الله يسا بزاف. صابر. انت سولنا زكية على هذيك الميتين. شوف. نقدر احسن من حد تفرج. كاش قرب ولا نفرج؟ فيني. انت انت الاخوان، انت الطريق اخرى تاهي شتيها كلها غودرون، ما كاينش. اللهم صل عليك يا رسول الله.